هاك شوف فيهم الكل. تفرج صاحبي، تتفرج تتفرج يا bro، تفرج كيفاش يخزروا لهم. يا رسول الله، يا رسول ليه خويا، بريقل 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 خويا. هاك اكثرش من هاك. ما زلتوا تشوفوا، راهو الاولاد هذي راهو حكاية فارغه، راهو ما زلتوا تشوفوا، مازال مازال ومازال مازال عشقك في البيت. خويا بالله خلي الناس تتفرج، خلي الشات تتفرج، خلي العباد تتفرج خويا، ولا تقاطعنا حتى واحد باش نحيي صوت ال Discord يعني. ها خاطر خويا تفرجوا خويا واحكموا. انا صاحبي ما نقول شيء، انا خويا انا هو الهاكر يا صاحبي. هاك تشوف، اتفرج، حط ال aim نتاعو على بيبو، شوف فيه من ورا الحيوط، حط aim و على كوبرا، حط aim و خويا من هنا. ها اخزر لهم بالواحد بالواحد. صدفة هذه، صدفة ما يسالش، هذه صدفة يا صاحبي، هذه وقعت صدفة. سبحان الله. ها خزر السيد غاديك، شوف سبحان الله كيفاش شافوا. ها عادي، normal normal، easy peasy، عادي خويا. رجع ها تك باه، ما كاينش المشكل. هاك يخزر له ولا ما يخزرلوش؟ ها يحط في aim و عليه، تفرج. هذه صاحبي حطها على جنب، ما زالت ال room، مازالوا برشا رومات نتفرجوا فيهم بال room بال room. شو عندي نعمل انا خويا؟ هذا الأول. الثاني. فهمتش هذيك كيفاش مش مريكورديه، كيفاش مش موجودة في بطولة. سبحان الله، ما فسخها، ما عندوش منها. قال لك عادي، عنده شيء عادي عادي. Double kill. مريقل جو به. بالله الاولاد نسالكم سؤال، هل تشوفوا عندي على جبيني هكا مكتوبة اللمعي لهنا؟ مكتوبة اللمعي ولا الضبعي؟ بالي لا. مريقل هاك شوف فيهم الكل. تفرج صاحبي، تتفرج تتفرج يا bro، تفرج كيفاش يخزروا لهم. يا رسول الله، يا رسول ليه خويا، بريقل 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 خويا. هاك اكثرش من هاك. ما زلتوا تشوفوا، راهو الاولاد هذي راهو حكاية فارغة، راهو ما زلتوا تشوفوا، مازال مازال ومازال مازال عشقك في البيت كله. الاولى هما 3 روندات، الاولى صاحبي صدفة، الثانية صدفة، والثالثة صدفة. اكثرش من هكا الاولاد. ماشي بوجو بوجو باوش خايف بوجو، ماشي صاحبي كات في كات، ينجم يطلع له اي واحد في اي لحظة. ماشي بوجو ولا يهم. ما ريقل اريس اريس، ماشي هاكر يا صاحبي. صدفة خويا، صدفة سبحان الله. عطاوها انفوات صحابه قالوا له رد بالك ما يخرج لك حد، حد ما غادي يجري على روحك بوجهك ما يكلمك حد. ريقله. First blood. كل تشوفهم الكل ما تقدرش تسيب، مستحيل تنجم تغلب. كان يا حسونة تحب تبرئ ذمتك جيب لنا record واهلا وسهلا. تحب ترجع ال PC تصب له application يرجع الملفات المحذوفه تسترجع، مرحبا بك، احنا ما عندنا حتى مشكل. انا خويا اللي عندي قلته عندك عكس هذايا خويا، تجيب لي ريكوردوات انا اقسم بالله قدام الجمهور الكل كان لازم هبط لك حتى فيديو خويا في اليوتيوب ولا في الانستغرام نعتذر منك بشكل رسمي وامورك طيبة. جيب لنا خويا ما يثبت، يرحم الله وديكم من امور الديسكورد ومرحبا بك.